لا حد يتكلم لي. طبعا حلف لي واحد انه خذ منه 10 يقول لك كلهم بيض، وانا حالف الحين والله العظيم اتحدى، لاني عارف المزرعه عارف، وعارف من منين انقطعت، وعارف الجهه اللي انقطعت منها. هلا وهلا. شوف حلف يقول ان ال10 كلهم ابيض. حلف شو يقول ال10 شو يقول؟ كله ابيض. يقول اخذت 10 حبات بس بشكل صغيرات، بروح للصغيرات. انا اللي حلف له صادق يا ابو خالد، انا باري ما شاء الله. لا اليوم زبير اليوم يقول 10 كله ابيض. يقول كله ابيض. خذ 10 كله ابيض. يقول كله حمر بس حمر، كله يقول خذ 10 بس كله حمر. انا قلت له بفلح 10 كلهم